يعني كان لازم الجنينه يا عم بهجت كده تفتكرني جايبه اتمحك فيها وهي اصلا بعت الحكايه. هي برضو اللي بعتها ولا انت اللي استندلت عشان الرقاصه بتاعتك يا قليل الاصل؟ حتى انت يا عم بهجت والله العظيم كان شغله وبس، وده في الاخر راحت بعت نفسها للوقت اللي اسمه حنفي. انت ناوي تعمل ايه؟ هتسكت يا ابني؟ اللي بيحب لازم يدافع عن حبه، والا هترجع تندم. يسالني انا على العموم مش ده الموضوع اللي انا كنت عايزك عشانه. انا عايزك في خدمه تانية بس سر محدش يعرفه غير انا وانت وربنا. خير يا عم بقى؟ ما انت عارف اللي فيه، احنا نفضح بابنا قبل ما نفشي سرهم بدمنا. جميله جميله. انتي نايمة ولا ايه يا فول؟ انا مش نايمة، كنت مريحة شوية بس. تعالي. طيب يا اختي انا كنت بس بطمن عليكي، اصل قلبي واكلني عليكي قوي ومش عارفة فيكي ايه. ليه؟ انا كويسة قدامك اهو. لا يا اختي انتي مش كويسة، وانا مش راضية على اللي انتي عملتيه. مش راضية ليه؟ مش ده اللي كنت عاوزاه؟ هو حصل؟ هو انت فاهمه ان في حاجه في الدنيا دي كلها تهمني اكتر من راحتك؟ ولا فاكره ان انا هشتري راحتي على حساب راحتك؟ يا بنت ده انا يوم ما اشوف البصه اللي في عينيكي دي اللي انا شايفاها دلوقتي اهد الدنيا على اللي فيها لحد ما ارجع عينيكي منورين زي ما كانوا. انت فهمت اللي فيها؟ احنا ما نقدرش نعمل اللي احنا نفسنا فيه، فبنضطر نعمل بقى اللي احنا نقدر عليه. كنت هتقدري على حنفي يا بنت امي وابويا؟ اقدر عليه ونص. هيكون ايه يعني اكتر من الهم اللي شفته؟ هو انت فاكره لما ترمي نفسك في النار هتنجيني؟ انا هروح له، هروح له واقول له البنت مش عايزاك، واللي يحصل يحصل، اعلى مفخله يركبه. حتى لو عايش نقول انا وعيتها ما يهمنيش، المهم ما حدش يدوس لك على طرف. انا عارفه انك فكرتي صغيره ومش فاهمه حاجه، بس انت غلطانه. انا فاهمه كويس قوي وعارفة، وأنا مشيت ورا قلبي، فضلت ماشية وراه لحد ما رحت للجحيم. أمشي بقى ورا عقلي يمكن أروح الجنينة. جنينة إيه؟ جنينة إيه؟ حنفي ده مرجيح هيرفعك للسابع سما وبعدين هينزلك سبع أرض. وأنت ما كنتيش عارفة الكلام ده وقت ما كنت عايزاني أتجوزه؟ لا يا أختي ما كنتش عارفة، عشان كنت فاكراكي زيي بتدوري على مصلحتك وأمانك. بس انت يا فل عايزه قلبك، يبقى ما تفتحيش باب قلبك الا اللي يختاره وبمزاج مزاجك. انا خلاص، بصي انا حطيت قلبي تحت رجلي وانا اخترت. اشترك في باقات واتش الشهرية من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية من 149 جنيه و99 قرش.